اذا كتتم الدرس ديالنا. عندنا الفقره الثانيه وهي لي زانتربريتاسيون جيومتريك، يعني التاويلات الهندسيه. ملي كتكون واحد الفونكسيون ديريفابل شنو كتعني هندسيا. اذا قبل ما نبداو في هذه فونكسيون، مثلا عطيت هاد لا فونكسيون هذه، مثلا هذه كون فونكسيون، لاحظ معايا هاد الفونكسيون هذه بعدا راها كونتينيو، هو سي دو اف دي فونكسيون كونتينيو، فونكسيون كونتينيو وراها كذلك ديريفابل. علاش ديريفابل؟ لاحظ معايا الا مشيت لواحد البوان، اي بوان هنايا، مشيت اي بوان مثلا ناخذ فونكسيون هكا، اي بوان خديتها هنايا غادي نلقى، لاحظ معايا لي طونجونت ديال لي طونجونت في واحد البوان، مثلا هنا عاوتاني واحد طونجون، هنا طونجون، هنا طونجون، هنا طونجون الى اخره. هذه فونكسيون ديريفابل. علاش؟ لان لي طونجونت ديالها هما اما دي طونجونت اوريزونتال ولا دي طونجونت اللي هما اوبليك، يعني اما ممسات افقيه ولا ممسات مائله. هذه فونكسيون ديريفابل. باغ كونطخ مثلا الا خديت هاد لا فونكسيون هادي، مثلا خديت فونكسيون ديفيني بحال هاد مثلا هكا، هذه فونكسيون ني با ديريفابل في هاد البوان هادي، لان هذا واحد طونجونت اللي هو فيرتيكال. اذا باش نفهم جيومتريكمون فونكسيون كتكون ديريفابل الا كانوا لي طونجونت ديالها هما عباره على لي طونجونت اما طونجونت اوريزونتال ولا اوبليك، وكتكون نون ديريفابل الا كان عندها دي طونجونت اللي هما فيرتيكال. نهضروا على هذا الشيء هذا كامل لي ديتاي. دابا غنشرحوا في بروبوزيسيون 1 ديالنا. خدينا اف اون فونكسيون ديريفابل اون ا. دونك ديما ملي كيكون عندي اون فونكسيون ديريفابل في واحد البوان، موراها كتجي كيقول لك في السؤال، كيقول لك انتربريتي جيومتريكمون. دونك شنو هي l'interprétation géométrique؟ غنقول puisque f est une fonction dérivable en a, alors c de f admet une tangente t، يعني عندها واحد طونجونت، لأنها ديريفابل. قلنا ديريفابل يعني عندها واحد طونجونت دو كويفيسيون ديريكتور. غادي نفسروا هاد الكويفيسيون ديريكتور. دائما ملي كناخذوا مستقيم، معادلة المستقيم تكتب على شكل ax زائد b. هاد العدد اللي كيكون مضروب في x هذا كيتسمى الكويفيسيون ديريكتور. كويفيسيون ديريكتور. إذن هاد هنا كيكون عندنا طونجونت دو كويفيسيون ديريكتور اللي هو اف بريم دو. Et l'équation de t ديال داك لا طونجونت est donnée par كتكون هي y est égale à f prime en a facteur de x moins a plus f de a. Donc هي f prime en a x moins a f de a، لأن هذه معادلة المستقيم، يعني y تساوي الفا x زائد بيتا. منين غادي ديفلوبي هادشي وتحسبو غادي تجيك الفا x زائد بيتا. دونك هنا كان اون ديستانغ دو كا. عندنا الكا الاولى اما كيكون عندنا طونجونت اوريزونتال ولا طونجونت اوبليك. غنشرحوها مزيان. مثلا الا مشينا حسبنا لا ديريفي وخرجنا داك لو كوفيسيون ديريكتور اف بريم اون ا اللي هي لا ليميت، ديك لا ليميت اللي كنحسبوا ديال اف كون اكس تنفير ا دو اف دو اكس موان اف دو ا لاكس موان ا. الا خرجت لنا داك لا ليميت ايكال زيرو، الا كان الكوفيسيون ديريكتور ايكال زيرو، دونك شنو غتولي هاد ليكواسيون غيدوي ليش غتولي هي اف دو ا. وهذه غادي نحسبها مثلا غتعطيني واحد الالفا، يعني اي كتساوي الفا. هاد اي يساوي الفا هو عباره عن مستقيم اللي كيكون موازي لاكس دي زابسيس، يعني كيكون مستقيم افقي موازي لاكس دي زابسيس. يعني غادي نقولوا سي دو اف ادمي اون طونجونت اللي غيكون في هذه الحاله اوريزونتال. الا مشيت حسبت مثلا لا ديريفي لو نومبر ديريفي وخرج لنا مثلا ديفيرون دو زيرو، يعني كيساوي واحد العدد هذاك. يعني غادي تكون عندنا المعادله غادي تكون هي اف بريم اون ا اكس موان ا بلس اف دو ا. من بعد لا سامبليفيكاسيون الى اخره غادي نحصلوا على معادله على هذا الشكل هذا الفا اكس بلس بيتا. وهذه المعادله هي عباره عن داله تالفيه فونكسيون افين. وهاد الفونكسيون افين كنعرفوها انها كتكون دائما اوبليك، هو عباره عن مستقيم اللي هو اوبليك يعني مائل. اذا في هذه الحاله غادي تكون عندنا الطونجونت اللي هو اوبليك. اذا اما غيكون اوريزونتال ولا غيكون اوبليك. اذا كخلاصه هنايا فونكسيون ديريفابل اون ا. لانتربريتاسيون جيومتريك ديالها شنو هي؟ سي دو اف ادمي اون طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور اف بريم دو ا et l'équation de t est donnée par f prime de a y est égal à f prime de a x moins a plus f de a. دابا غادي نشوفوا التصحيح ديال واحد ليكزيرسيس، هو اكزيرسيس ابليكاسيون ديريكت. دونك ليكزامبل 1 دونك قلنا ابليكاسيون ديريكت. نشوفوا السوليسيون.
Donc, عندنا fonction اللي هي fonction polynôme x à la puissance 3 plus 2x moins 1 polynôme de degré 3. السؤال هو montrer que f dérivable en 1. بين لي أن la fonction f قابلة للاشتقاق. دونك باش تكون dérivable en 1 من بعد لاحظوا معايا نفس السؤال اللي هضرنا عليه قبيله وهي interpréter géométrique. دونك إلا كانت dérivable شنو هي interprétation géométrique؟ دونك غادي نشوفوا التصحيح أولا. دونك on a دونك غنمشيو نبينوها dérivable limite quand x tend vers 1 de f de x moins f de 1 على x moins 1 est égal. Et à la limite, quand x tend vers 1, f de x هي هذه كاملة. Donc x à la puissance 3 plus 2x moins 1. f de 1, je vais 1 plus 2 هي 3 moins 1 c'est 2. Donc plus, donc moins 2 على x moins 1. Donc 7. Donc la limite quand x tend vers 1 de x à la puissance 3 plus 2x moins 3 على x moins 1. دونك هنا تعويض مباشر دائما في ليميت فونكسيون راسيونيل يعني فونكسيون على فونكسيون بولينوم على بولينوم خصني ندير تعويض مباشر. الا عوضت هنا 1 زائد 2 غنعوض غير بواحد. 1 زائد 2 هي 3 3 ناقص 3 هي 0 والتحت كذلك 0. دونك فورم انديتيرمين. ملي كتكون عندنا فونكسيون راسيونيل على هذا الشكل عندنا الدوغري ديال البسط كبر من الدوغري ديال المقام شنو كندير لا ديفيزيون اوكليديان. هنا خصني نفكر في هذه. دونك لا ديفيزيون اوكليديان غنكتبو اون غندير هنا لا ديفيزيون اوكليديان بلس 2x moins 3 divisé par x moins 1. Donc la division euclidienne me donne donc il y a x au carré. نشوفوا العدد اللي غنضربوه في x وحنا x à la puissance 3 هي x au carré. هي moins x à la puissance 3 moins x au carré يعني plus x au carré. Donc غنحسب هذه 0 دونك هذه نرتبهم x au carré plus 2x دائما كنبدا من البلو هو دوغري. دونك هنايا غنضرب في x. Donc x fois x c'est x au carré donc moins x au carré. Donc x moins 1 c'est moins x donc il y a plus x كنحط ديما المقابل. Donc هنا il y a 3x moins 3 donc غنضرب في 3 3 fois x il y a 3x donc كنحط moins 3x moins 3 c'est plus 3 donc ça donne 0 donc 0 donc يكون مقسوم يساوي مقسوم عليه في الخارج زائد الباقي. donc لاحظوا معايا جيدا donc la factorisation ديال هذه donc x à la puissance 3 plus 2x moins 3 c'est égal. Donc المقسوم يساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الباقي هو 0 يعني هذا كيساوي هذا التعبير هذا. يعني لا ليميت ديالنا شنو غتولي؟ لا ليميت ديالنا دونك لا ليميت كون x tend vers 1 de f de x moins f de 1 على x moins 1 غادي ترجع هي لا ليميت كون x tend vers 1. دونك كانت عندنا هي هذه وهذه هي هذه وغترجع هي x moins 1 facteur de x au carré plus x plus 3 هادشي divisé par x moins 1 اختزال بالx moins 1 donc il reste la limite quand x tend vers 1 de x au carré plus x plus 3 هذه نعوض مباشرة هنا غتجيني هي 5 هنا 1 plus 1 plus 3 donc c'est 5 c'est un réel d'où f dérivable en 1. شنو هي l'interprétation géométrique C de f admet une tangente في هذه الحالة غادي يكون oblique لأن هذا قلنا différent de 0 إلا كان égal à 0 كيكون horizontal إلا كان différent de 0 كيكون oblique إلا كان égal à 0 كيكون horizontal. donc نقولوا C de f admet une tangente oblique de coefficient directeur f prime ديال 1 est égal à 5 هذا هو الكويفيسيون ديريكتور ديالو. دابا السؤال الثاني قال لك دوني ولا ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجونت ديال سي اف au point A اللي هي 1 f de 1. donc on sait que نعلم أن l'équation de la tangente est شنو هي كندير هنا تي دو بوين y est égal tangente يعني عبارة عن مستقيم اللي كنمثلوه بداك جوج ديال الأسهم. donc f prime en A يعني قال لك en A يعني en 1 f prime en 1 x moins 1 plus f ديال 1
وغادي نحسب. دونك اف بريم اون ان هي لقيتها هي 5 يعني ايكغيك غتولي لي هي 5 فاكتور دو اكس موان 1. اف دو ان ديجا حسبتها، اف دو ان عطاتني هي 2 دونك بلس 2 يعني ايكغيك غادي تعطينا هي 5 اكس موان 5 بلس 2 يعني ايكغيك غادي تكون هي 5 اكس موان 3 وهذا هو ليكواسيون دو لا طونجون. حتى لهنا غادي يكون سهل ليكزامبل. إذا البروبوزيسيون الثانية عندنا دابا غادي نشوفوا لي زانتربريتاسيون جيوميتريك ولكن ديال فونكسيون اللي كتكون ديريفابل ا دغوات ولا ديريفابل ا غوش سولومون. اما ديريفابل ا دغوات ولا ديريفابل ا غوش نشوفوا شنو هي لانتربريتاسيون جيوميتريك اوبن. دونك خدينا هنا سي اف اي اون فونكسيون ديريفابل ا دغوات اون ا يعني الا كانت فونكسيون ديريفابل دونك كيكون لا كورب دو اف سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور اف بريم ا دغوات اون ا. دونك الا كانت ديريفابل في ا دغوات اون ا دونك عندنا حتى هو دومي طونجون ولكن الكوفيسيون ديريكتور ديالو هو هذا، حتى هذا يقدر يكون اوبليك يقدر يكون اوريزونتال على حساب اف بريم ا دغوات اون ا. الا كانت زيرو راه اوريزونتال، كانت ديفيرون دو زيرو راه اوبليك. دابا الا خدينا اف سي اون فونكسيون ديريفابل ولكن دابا ديريفابل ا غوش اون ا الوغ سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت دو كوفيسيون ديريكتور اف بريم ا غوش اون ا. حتى هنا الا كانت هذه ايكالا زيرو غادي يكون اوريزونتال، الا كانت ديفيرون دو زيرو غادي يكون اوبليك. دونك هادو هما لي شيما ديالهم. دونك هنا اون فونكسيون ديريفابل ا دغوات وهنا اون فونكسيون ديريفابل ا غوش. دونك لاحظوا معايا لي ديريفابل ا دغوات يعني عندنا واحد طونجونت اللي هو اوبليك. دونك ليكواسيون ديالو ديما كتبقى لا ميم. دونك ايكغيك ايكال اف بريم ا دغوات اون ا. دونك كنمشي نحسب الكوفيسيون ديريكتور ا دغوات اكس موان ا فاكتور بلس اف دو ا. هنا عاوتاني اون فونكسيون اللي هي ديريفابل ا غوش. دونك y ايكال اف بريم ا غوش اون ا اكس موان ا بلس اف دو ا. دونك باش نزيد نثبت هادشي مزيان عندي هنايا واحد ليكزامبل 2. دونك اون فونكسيون ديفيني بار دو فونكسيون. دونك الفونكسيون الاولى ما بين 0 و 1 هي لا راسين دو اكس موان 1 ولا فونكسيون الثانيه فونكسيون بولينوم دونك اكس كاري موان 1 سور 4 هذه définie à partir de x supérieur ou égal à 0 هذه à partir de x entre 0 et 1. دونك غادي نحاولوا ندرسوا لا ديريفابيليتي في الواحد. دونك دائما لاحظ معايا داك البوان 1 هي البوان ديال سيباراسيون دو فونكسيون. دونك هنا عندي اكسبريسيون هنا عندي اكسبريسيون. دونك دائما كنخدم ا دغوات ا غوش. ديما ملي كتكون فونكسيون بار défini par partie كنخدم à droite à gauche. Donc غادي نمشي نخدم à droite en 1 à droite en 1 donc à droite en 1 donc غنمشي نحسب la limite quand x tend vers 1 plus f de x moins f de 1 على x moins 1 est égal. donc il y a la limite quand x tend vers 1 plus f de x في هذه الحالة 1 plus يعني ناخذ الثانية يعني x au carré moins 1 على 4 moins f de 1 نحسبها تما نيت لان هنا عندي او ايكال هنا الفوق ما عنديش الايكال 1 هنا ا ما داخلاش يعني نحسبها هنا. دونك غنحسب هي 0 1 موان 1 على كاري دونك هي 0 على x موان 1 دونك سا دون. دونك هادشي هي لا ليميت كون x طون فيغ 1 بلس دونك x هاد الفوقانيه نكتبها شكل مستطابقه هامه x موان 1 فاكتور دو x بلس 1 دونك غتبقى لي بحال ا على بي على سي يعني غترجع هنا 4 اكس موان زال لان هذه متطابقه هامه داكشي علاش كتبت على داك الشكل اختزال وغنعوض. دونك هي لا ليميت اكس طون فيغ 1 بلس ديال اكس بلس 1 على 4 تعويض مباشر. دونك تعويض مباشر تجيك 2 على 4 2 على 4 هي 1 على 2 سي ان ريال يعني غادي نقولوا دو اف ديريفابل à droite en 1 et C de F. Donc هنا في هذه الحالة C de F admet une demi-tangente les demi لأن غير à droite C de F et C de F admet une demi-tangente de coefficient directeur f' à droite en 1 اللي هي 1 sur 2 et d'équation. l'équation ديالو هي هذه
y كتساوي f prime à droite en 1 x moins 1 plus f de 1 يعني y c'est-à-dire قالت لنا y هي دونك f prime à droite حسبناها قلنا هي 1 demi دونك 1 demi fois x moins 1 plus f de 1 ديجا حسبناها هي 1 يعني y غتبقى لنا 1 demi x moins 1 demi ديما ليكواسيون دو لا طونجونت كيكتب على شكل الفا x plus بيتا دونك هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت دونك هنا اون دومي طونجونت على هذا الشكل هذا دابا غنشوفوا ا غوش شنو غيوقع دونك ا غوش Donc à gauche en 1, on a نفس اللعبة la limite quand x tend vers 1 moins d'abord de f de x moins f de 0 moins f de 1 plutôt à la x moins 1 c'est égal donc il y a la limite quand x tend vers 1 moins f de x d'abord l'expression تبدل la racine de x moins 1 f de 1 هي 0 لان دائما كتبقى اف دو ان ميم مش كنحسب انا اف دو ان ولا اف دو ان كنحسبها غير في وحده لان فين عندي ليغاليتي هي هذه دونك كتبقى لي على هذه على اكس موان 1 هنا موان 0 دونك هنايا تساوي غادي نحاول نضرب في المرافق دونك هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان دونك ديال لا غاسين دو اكس موان 1 فاكتور دو لا غاسين دو اكس بلس 1 على اكس موان 1 فاكتور دو لا غاسين دو اكس بلس 1 دونك تساوي هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان دونك الفوقانيه لا غاسين او كاري دونك هي x موان 1 على x موان 1 فاكتور د لا غاسين دو x بلس 1 دونك اختزال وتعويض مباشره او نحسب بعدا x اونفيغ 1 موان ديال 1 سور لا غاسين دو x بلس 1 وغادي نعوض دابا غتجيني هي 1 دومي دونك 1 دومي غادي تكون ابارتيان ا r يعني في هذه الحاله غادي تكون f كذلك ديريفابل ا غوش d'où f dérivable à gauche en 2 en 1 plutôt en 1 c de f admet une demi-tangente de coefficient directeur f' à gauche en 1 est égal à 1 demi et l'équation ديالو غادي تكون هي يكون t اللي هو y est égal 1 demi x 1 demi يعني f' à gauche en 1 facteur de x moins 1 plus f de 1 يعني غتعطينا نفس لان في هذه الحاله جاتنا لا فونكسيون ديريفابل يعني تجي y est égal دونك هنايا هذه هي 1 demi x moins 1 donc 1 demi x moins 1 demi مباشرة هذه إيكال 0 دونك هنايا ا دغوات و ا غوش عندنا اون دومي دغوات هذا بغا يكون عندنا اون دومي دغوات اون دومي طونجونت ا دغوات وعندنا اون دومي طونجونت ا غوش يعني هنا مثلا لا فونكسيون جايه هكا اون دومي طونجونت ا دغوات وهنايا اون دومي طونجونت ا غوش يعني في هذه الحالة راه لا فونكسيون راها ديريفابل اون 1 وحتى لهنا غادي يكون تسالات الفقرة ديالنا.